Hello كواتي. صار زمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير. اليوم هلا اجينا على الحديقة مشان عيب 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 والله العظيم عيب. صار كم bir ay oldu video çekmedik yani. صار شهر واحد ما صورنا. Ama hayatımızda bu واحد ay. هاي ما رح تفهمكم يا جماعة، صار لنا شهر نحن ما عم نقدر نصور. ليش؟ لأنه وفلسطين كمان نفس الشيء، نفسيتنا تعبت، ما حبينا نصور. الكل كانوا يصوروا هيك وهيك، بس نحن ما قدرنا حتى نصور انه نرد الفعل، لانه ما بعرف شو صار فينا هيك، ما كنا مرتاحين طاول بالتصوير ولا بالاكل ولا بالشيء. يعني كنا نلاقي على الاخبار عن الناس عم بيموتوا، الناس على المشفى، يعني عم يقصفوا مستشفيات، لذلك ما قدر كان في لنا هيك، يعني شلون بدي لكم، ما كان في لنا نفس انه لا نصور ولا نسوي شيء. بس قلنا شفنا بالاخير انه ما له، يعني بالاخير لازم نصور، لانه صار لنا سنتين عم نقطع، انتم كمان بتشوفوا عم نحاول انه نكبر، لذلك قلنا لازم نصور مثل كل واحد انه بيستمر بشغله. قلنا اول شيء خلينا نحكي على الشغلات، بس صار كتير شغلات بشهر واحد ما صورنا شيء، بس صار كتير شغلات بيننا. هلا رح احكي لكم كلياتكم كمان. بس اول شيء بنقول الله يكون مع الصابرين، والله ينتقم من الظالمين، والله يصبر كل واحد من أمة محمد. ما بدنا نحكي أكثر من الشيء. Kudüs hakkında mı konuşuyorsun? Kudüs hakkında, Afrin hakkında, bu savaşlar hakkında, çocuklar ölüyor her yerde, yani sadece Kudüs'la Afrin değil, مو بس قدس وعفرين، كل محلات أولاد عم ينقتلوا، ما بعرف شو، يعني ما في نفس، ما عاد الدنيا عم تروح على غير محل، ما بعرف شو عم يصير بالناس. الله أعلم، نحن ما بنعلم، بس الله بيعلم أكثر منا. إن شاء الله كل شيء له خير. نرجع لحديثنا. هلا خلينا نرجع حديثنا. صار لنا شهر ما عم نصور، لذلك ما عم بعرف شو احكي، يعني صار لنا شهر لا بنصور ولا عم نصور ستوريات ولا عم نصور ولا شيء. المهم هلا نحن بالحديقة ورانا ناس وعالم، والناس طالعين من المدارس ونحن قاعدين هون. Değil mi? İş. İş. Ne anlatıyorsun bilmiyorum. ما بعرف. ما بعرف. Ya جماعة, şimdi bir aydır ne oldu? Bir aydır. İşte Bana anlat. Bana anlat. Gebeş kaplumbağa. Biz Mahir'le Ama ah. حشرات حشرات يا جماعة، استنوا شوي، حشرات. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. 7 سنين. 7 سنين. أصدقاء. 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 Ne demek أصدقاء؟ 7 سنين أصدقاء. 7. أوهو شوقي يا. 7 سنين أصدقاء. 7 سنين أصدقاء. وأخيرا. وأخيرا. راح يصير شيء. راح يصير شيء. لقدام. لا قدام. وإن شاء الله خير. وإن شاء الله خير. يعني. يعني. نحن. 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 راح. راح. ننخطب. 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 يا جماعة. بالوجيبة. بالوجيبة. أي. هي بو بني بالوجيبة. وعجيبة. Hayır hayır pardon. بهذا الشهر صار فينا، طبعا ما صورنا ولا شيء من فيديوهات، من فيديوهات القد، من فيديوهات القديم، بس نشرنا فيديو واحد. المهم بالشهر صار فينا، نحن ما صحيح كنا اصدقاء وهيك وشيء، بس ما كنا مخطوبين ولا كنا هي كانت تعرف اهلي، انا ما كنت بعرف اهلها. انا رحت تعرفنا مع اهلهم، مزبوط؟ مزبوط. انا رحت تعرفت مع ابوها وامها وعيلتها كلها. بعدين هاو هاو. Biraz ortalık yumuşasın diye yaptım. Su ver su. Ben psikoloji. ما في معك. خلص عيف المزح على جنب ونحكي صدق. رحت تعرفت مع اهلها، وبعدين هن اجوا لعنا تعرفوا مع اهلي عائلتهم، وبعدين نحن عائلتنا كلياتنا رحنا تعرفنا مع اهلها، وان شاء الله بعد شهر، شهر ونص رح ننخطب. مزبوط؟ مزبوط. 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 بعد 7 سنين، بتعرفوا حكينا بالفيديوهات الماضية انه صرنا 7 سنين احنا رفقات وبنعرف بعض وهيك هيك في بيناتنا شيء، بس 7 سنين ما كنا مخطوبين ولا كنا شيء. الحمد لله انه بعد شهر رح ننخطب، بس 7 سنين يا جماعة، بقالكم 7 سنين، مو 7 ايام ولا 7 شهور، ها سنين يعني 7 سنين. ايش بك؟ 7 سنين. Ne yani? وهي والله العظيم لحتى تحكي كلمة بدها تجنني. ما في عربيته. عربيته ما في ما بعرف عربيته. WhatsApp'ı. Ben internet yok, ben sokakta. Sen şimdi bana beddua ettin, ben nam mı diyeyim? Yok. يا جماعة أنا على طول بالك انت تسبني، قال لك امين امين يعني، قلت له لا. اخواتي نحن ما قدرنا نصور لما رحنا لعندهم وهن اجوا لعنا، ما صورنا شيء ولا فيديوهات ولا صور، بس من هلا ورايح ان شاء الله رح نتقدم وما رح نقطع عن تصوير، وراح نصور اشياء حلوه. في لنا افكار، في لنا افكار حلوه كثير، بس ما قدرنا نصور بهالشهر اللي راح مثل ما قلت لكم. المهم من هلا ورايح نصور كل شيء، رح نروح على الخطبه نصور، في اشياء مفاجآت كثير انه رح نصور لما رح نشتري الطقومات او البسه رح نصور، رح نشتري خواتم رح نصور. يعني المهم حياتنا رح تدخل بالطريق المستقيم. Tek anladığım sana elbise alacağız. المهم يا جماعة، العادات طبعا مو مثل العادات تبعنا، لانه هي هن اتراك ونحن اكراد، اكراد سوري يعني مثل عنا بسوريا شلون، لذلك رح نتفق بنص، ورح تشوفوا طبعا كل هالشغلات. Uykum geliyor. طبعا عم بتنام شهر لانه ما مصور. Hayır. Hep sen konuş konuş konuş. Tamam sen konuş, buyur. Ben konuşmadım. Tamam انت احكي، يلا ما بحكي، يلا يلا. Biraz ne anlattın bana bahset, ben de konuşayım. بدي احكي. Ne bilmiyorum yani, bana da söyle de ne anlattın Arapça, ben de konuşayım. وطبعا اخواتي اهم في شيء Ama هون. bana bilezik, kolye, elbise, fistane. فرحانة والله العظيم، فرحانة بدها ذهب وفستانة. المهم يا جماعة، طبعا انا ابوي مو هون، ابوي بهولندا، لذلك شوي الوضع صعب. يعني شلون الوضع صعب؟ لما ما يكون فوقك واحد والي امر، شغلتك بتصعب اكثر، لانه في عمي كمان، عمي الكبير كمان مع ابوي بهولندا، يعني باوروبا، لذلك ما بنعرف مين بدنا ناخذ معنا وشو ايش بده يصير. لازم يعني لازم في واحد كبير فوقنا، وبهذه الامور ما هن وهون، بس رح نحلها طبعا، كل شيء بنحل بعد ما ننخطب وبعد ما اروح انا رح افكر شلون رح ناخذ هي، عرفت شلون؟ Su. Özünde kocaman böcek var. Nerede? Al. ها. طبعا بعد ما رح ننخطب وانا راح اطلع لاوروبا، هي شلون رح تجي؟ عم كمان عم نبحث عليها، اذا انتم بتعرفوا اي طريق شلون رح تجي، لازم تجي هي تركيا انا سوري، فهمت شلون؟ هي لازم شلون رح تجي لعندي على اوروبا، هي ما بعرف، بس نحن عم نبحث عليها شلون رح يصير ولازم يصير. ان شاء الله رح نلاقي طريقة. Vallahi uykum يلا yani. تنام يلا تنام، نذبح لك طير الحمام، روح يا قق قق لن. Ay, burayı koyma. اخ. Yani anlayacağım biz vacibe ya ay hep vacibe zelceleniyoruz. زوجلنيورuz. ايه يا جماعة، نحن زوجلنيورuz يعني بالشهر كله هيك صار، لانه ما صورنا شيء ولا عملنا شيء ولا فعلنا اي شيء، بس رحت لعندهم، تعرفت مع ابوها، تعرفت مع عائلتها، مع عمتها ومع امها وهيك اخوها، بعدين هجن هن اجوا لعنا، تعرفوا مع امي وخالتي وهيك، بعدين نحن رحنا لعندهم انا وابن عمي وعماتي وخالتي وامي وهيك اخواتي، رحنا تعرفنا مع عائلتهم، وبعدين نحن رح نروح لعندهم نخطبها. فهمت علي شلون؟ لهلا ما صورنا شيء من هذوليك الاحداث اللي صارت، بس من هلا ورايح الاحداث رح تصير، رح اصوركم كل شيء المقاطع، وفي قدامنا فيديوهات حلوه كثير كثير، رايحين على محل فخامه رح يجيكم بعد اسبوعين. الباشكا. Başka böyle yani işte. Tamam yeter. Sus. Mahir beni Tamam. istemeye gelecek. ها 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 sus hadi. المهم يا جماعه، مثل ما قلت لكم هيك كان الفيديو تبعنا، بنحبكم كثير كثير. ان شاء الله فهمتوا علينا ليش ما صورنا، وان شاء الله تكونوا معنا، وان شاء الله تدعوا دائما، ادعوا لكل المسلمين ولكل المظلومين. نلتقي في الفيديو القادم، بنحبكم كثير كثير، مشاهدة ممتعة، باي باي. Türk kanati. لا تنسوا تشتركوا بقناتي. لا تستن تشكل kanati. Dur söyle, söyleyeceğim. لا تنسوا تشتركوا بقناتي. لا تستنكر تشتركوا لا تستنكوا يا لا تنسوا لا تنسوا تشتركوا تشتركوا بقناتي. بالقناتي. لا تنسوا لا تنسوا تشتركوا بقناتي. بالقناتي. ها tamam, hadi sen söyle bir de ya. تشكل بالقناتي. يا جماعة.